السلام عليكم. اليوم راح نرجع لكم في واحد الموضوع ما تقريبا لا ماجوريتي ما مش فاهمينه. لارتيك 47 بون لارتيك 47 دو كود سيفيل هذا تاع فرنسا فيها شروط باش لي زاك دو نيسونس étrangers باش يكونوا فالابل لازم il faut que l'acte de naissance soit en conformité مع la loi du pays تاع الجزائر. غير الجزائر ليتا سيفيل عندهم القانون الأول تاع 1970 والآخر en 2017. Il y a eu plusieurs remaniements 1970 2014 2017 حتى 2019 هذا الشيء هذا الكل تبع ليتا سيفيل الجيري. بون أول حاجة إنسان قاسكم لارتيك 47 كيف راح دير باش دير لا ريكتيفيكاسيون؟ لازم تعرف حاجة. كي يبعث لك لارتيك 47 ويقول لك لقينا نقمة والنقمة تاعك هذه ماهيش مريقلة، منين جاب هو الخبر هذا بلي ماهيش مريقلة؟ يا أخي النقمة تاعك عطاوها لك من البلدية سيرتيفيي كونفورم إكسيتيرا إكسيتيرا. دونك أي واحد اللي يبعث الدوسيي تاعو au pôle de la nationalité le pôle de la nationalité ماهوش راح يركز روحو على النقامي تاعك، نو. هما واش رايحين يديرو؟ أول حاجة مينيستير دو لا جوستيس تاع فرنسا اللي تابعين جماعة بول دو لا ناسيوناليتي رايحين يتصلوا بالعدالة تاع المكان اللي زاد فيه السيد هذا. بون كي يتصلوا بالعدالة، العدالة علاش العدالة؟ تسمى مينيستير دو لا جوستيس مع المينيستير دو لا جوستيس تاع فرنسا مع تاع الجزائر. خاطر ماش في العدالة عندهم لو دوبل دو ريجيستر اللي موجود في البلدية. إنسان كي يزيد ما يسجلوهش خطرة واحدة، يسجلوه في البلدية وكل عام البلدية لازم تدفع الدوبل تاع لو ريجيستر تدفعو للعدالة. وشكون ce qu'on appelle le dépositaire تاع لي registres d'état civil هو c'est le procureur de la République. دونك النقمة اللي عندك في البلدية والنقمة اللي عندك في العدالة سي لي ميم. دونك الناس اللي عندهم مشاكل وما عرفوش كيفاش يديروا واش تقدر دير اون دوموند داكت دو نيسونس كي تطلبها على يد العدالة. عندك حق باش تجبد النقمة تاعك من العدالة، موش حتى انت تروح للبلدية. لكن البلدية هزولك النقمة تاعك وداروا فيها الغلطات، انت باش تحارب هاد الشيء هذا تقدر تروح دير اون دوموند داكت دو نيسونس، دوموند داكت ديتا سيفيل. قانونيا يعطيها لك وكيل الدولة ما فيها حتى مشكل. واش كاين الفرق اللي كاين بين العدالة والبلدية؟ العدالة كي تروح عندهم اللي راح يمد لك النقمة تاعك راح يجبد الريجستر اللي موجود في العدالة وراح يسجل لك الشي اللي كاين في لو ريجستر، ما ينسى لك حتى حاجة، كل شي يكون واضح. تقدر لكن بالعربية هاك تمدها المترجم، لكن بالفرنسوية خليها كيما راهي. هذا ما كان. لكان لقيتو صعوبات في هاد الأمور اللي عنده صاحبه في البلدية ولا اللي يقدر يتصل نقولو بلو شيف دو سيرفيس. لو شيف دو سيرفيس اللي حكم ليتا سيفيل اون برانسيب يعرف القوانين. خرجوا قانون en 2016. القانون هذا واش يقول لك lorsque la saisie، هذا قانون تاع الجزائر دارها en 2016 خرجت. وشكون اللي دارها لونسيان مينيستر دو لانتيريور. واش يقول لك lorsqu'un acte d'état civil a fait l'objet d'une mauvaise transcription. واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها النقمة هذيك لكن هي صحيحة واللي راح يسجلها لك في الميكرو ما هزهالكش قد غلط، الغلطة تاعو هو. عندك حق باش تروح عند المير ولا عند شيف سيرفيس تقول له خويا نقمة تاعي دوريجين هاي واش راهي تقول، نتوما هم واش كتبتوا لي. دونك هاد الناس هادو
كي يقول لك ما عندناش اليد في لاسيزي وستان لوجيسيال، هذه كل راهي كذب. كثر ما راني تعاملت مع قداش من بلديه في الجزائر، كاين البلديات تروح عندهم يعطيهم الصحه، سي دي جون كي فون لور ترافاي كونفينابلومون، تروح عنده تدير له نقمه، قول له خويا في لو ريجيستر اوريجينال هم واش كاتبين لي، بصح نتوما شوفوا واش حطيتوا لي في. وهذا القانون هذا اللي داروه 2016 داروه 2016 سي بور رابروشي لادمينستراسيون دو سيتويان، باش الاداره تعاون المواطن، موش باش تصبوطيه ولا تعركلو ولا تبدا تخرج له في تقول له ممنوع وما نعرف واش مالا. هذه لازم تعرفوا باللي كي تكون غلطه تاع لا ترانسكريبسيون هذه ما يتدخلش فيها وكيل الدوله، هذا يتدخل فيها لي سيرفيس دو لا ميري. وكي تكون غلطه سور لو ريجيستر اوريجينال هذيك صح، هذيك لازم يتدخل فيها وكيل الدوله باش يدير لك لا ريكتيفيكاسيون. دونك الناس اللي قاسهم لارتيكل 47 هم يبعثوا لكم في لا ديسيزيون دو ريفو كوم كا كو زافي تي توشي لارتيكل 47، كاين اللي يوضح لك كاين اللي ما يوضحلكش. بصح ما تنساوش باللي كي يقول لك عندك النقمه هذيك ناقصه، تروح انت تمتم تروح تصلح النقمه هذيك ومن بعد تروح دير لاكسيون ديكلاراتوار، سي با فالابل. خاطر ماش لا كان نقولوا عندك 4 ولا 5 نقامي غالطين، ولا كان قال لك لو بول دو لا ناسيوناليتي سما لك فرد واحده منهم، تسمى راح تبقى دائما فيها الغلطات. دونك باش ما يقيسوكش بالارتيكل 47، نهار يبعثوا لك الارتيكل 47 واش راح دير؟ لازم لك مراجعه من البدايه للاخر، l'état civil algérien كامل، soit les actes de mariage ou les actes de naissance, il faut les vérifier. Et comment il faut les vérifier? Il faut les vérifier par rapport au registre original. كي تقول انت عندي صاحبي يخدم في البلديه ساي سي بون دار لي تصحيح، هذا اللي دار لك تصحيحه وعبد، لاش تا صاحبك يحب يروندي لك سيرفيس قدر يغلط، مالا انت لازم انت بيرسونيلمون تروح دير لا فيريفيكاسيون، قال له خويا اعطيني اون كوبي تاع لي زاكت هادو. كي يكونوا عندك لي كوبي هادوك راح يكونوا عندك نفس الوثائق كيما اللي طلبتهم لو بول دو لا ناسيوناليتي. دونك هما لو بول دو لا ناسيوناليتي كي تجيه لا فوتوكوبي تاع النقامي تاعك يحطها قدامه، تروح انت تبعث له او سي 7 مترجم وما يلقاهمش كيف يطيش لك الدوسيي تاعك. بصح غدوه كي تجي دير تصحيح تطلب حتى انت لي ميم فوتوكوبي، تهزهم وتروح للبلديه، خويا عطي لي نقمه، يجبد لك نقمه. كي تقرا النقمه تاعك هذه وتقرا واش كاين في لا فوتوكوبي، لا كان لقيتهم كيف واحد ما قال واحد، لا كان لقيت فيهم حوايج ناقصين عندك حق هذيك الساعه الدور عنده، قول له خويا هاي النقمه تاعي لا فوتوكوبي تاع النقمه تاعي دوريجين اللي موجوده عندكم هنا في الريجيستر، بصح راكم ما هزيتوليش لا دات دو نيسونس هذه، شحال العمر تاع بابا، واش كان يخدم، وين كالي سون دوميسيل، ولوفيسيي الاسم تاع لوفيسيي ديتا سيفيل اللي سجل الاسم تاع هذا اللي زاد ولا اللي حضر اللي سجل عقد الزواج، هو ما كانش الاسم تاعو. هاد لي مونسيون هادو كل سون اوبليغاتوار. دونك لا فيديو تاع اليوم ما تستهزاوش من الارتيكل 47. بزاف جماعه اللي يقولوا لي صاي اني صححت النقمه تاعي، كيف صححها؟ يهز النقمه تاعو يلقى فيها اي نقصه هذه، يروح للبلديه معرفه ولا ما على باليش كيفاش يدير، يقول له روح عمر لي الفارغ. تعمر الفارغ سان في با دير بلي راك رجلت لارتيكل 47. باش ترجل لارتيكل 47 لازم يكونوا عندك نفس الورق اللي راهم موجودين او بول دو لا ناسيوناليتي. لو بول دو لا ناسيوناليتي راه يتصل بالبلديه ولا بالعداله، يقول لهم ابعثوا لي لي فوتوكوبي تاع لي ريجيستر، هادو راهم فرونسيس. كيفاش فرنسا تطلب فوتوكوبي تاع النقمه تاعك، وكي تروح انت مول شي تقول اعطيني فوتوكوبي تاعي يقول لك ممنوع. سي با فري، ما كاينش ممنوع. انا قلت لكم هم داروا قانون en 2016 vous avez le droit de rectifier les erreurs de l'administration. الغلطات هادو ماهمش الغلطات تاع الريجيستر، هادو الغلطات تاع لا ترانسكريبسيون. الناس اللي كانوا يديروا لي دوموند دو ناسيوناليتي قبل ما يديروا لانفورماتيك ما كناش حنا نسمعوا بالارتيكل 47 هذا. علاش؟ خاطر ماش بكري انسان اللي يحتاج نقمه واش يدير؟
يروح للبلدية، كي يروح للبلدية هذاك اللي يخدم في الكيشي واش يدير؟ يجبد الريجستر يحطو قدامه ويجيب امبريمي فيرج واش كاين في الريجستر كامل يماركيه بستيلو، من بعد يسينيه. هذه سي ان اك دو نيسونس فالابل. من نهار داروا لانفورماتيزاسيون هذه جابوا لي ريجيستر وبداو دخل دخل دخل. كان اللي ما يحبش يكسر راسو واش يدير لك فيها؟ نون برينون فيس دو اي دو. الباقي كل ما حبش يكسر راسو ما يعمروش، يروح يدير لك الشلط يعمرها لك بالشلط ويكتب لك الفوق كوبي انتيغرال. سي دو ترافاي باكلي سا. دونك بالنسبه للارتيكل 47 الا كان تحبوا تنجحوا في لي دومون تاعكم لازم يكون صحيح من الاول للاخر. رانا قلنا ليتا سيفيل لازم يكون، لازم دير تصحيح تاع ليتا سيفيل تاعك كامل. لكن انت عندك نقولوا النقمه تاعك والنقمه تاع مرتك والنقمه تاع الاولاد، وعندك نقمه تاع باباك، وعندك نقمه تاع امك، وعندك عقد الزواج تاع باباك، وعندك عقد الزواج تاعك انت، وعندك عقد الزواج تاع جدك، وعندك النقمه تاع جدك، وعندك نقمه تاع نناك، وعندك نقامي تاع نونت. لازم القامي اللي عندك في نونت والقامي تاع الجزائر لازم يكونوا كيف كيف. قادر نقولوا مثلا عندك نقمه تاع نناك اسمها نقولوا بخطه، وفي نونت مسجله باكتا، وينساو باش يديروا الاش. لازم تتوله بالحوايج هادو. بعد ساعه يقولوا لك l'acte de naissance produit au niveau de Nantes ne correspond pas à l'acte copie intégrale algérien. Donc il ne peut se voir reconnaître une force probante au regard de l'article 47 du Code civil français. وعاودوا يطيشوا لك الدوسي على حاجه وما فيها ما كان والو. دونك لازم تفيريفي ليتا سيفيل تاع فرنسا كيفاش داروا لا ترانسكريبسيون، وتفيريفي ليتا سيفيل تاع الجزائر دو ا ا زد. خدمه كاين ناس باش تصلحوا الوضعيه تاعهم على الارتيكل 47 كاين ناس قعدوا فيها سنوات، لكن نتوما تحسبوا فيها غير أربعة مر الفارغ. دونك الارتيكل 47 هذا قبل ما دير ريكور غراسيو، قبل ما تروح دير لاكسيون ديكلاراتوار، لازم لك une vérification poussée de A à Z. الإنسان اللي حاصل وما يعرفش وكلش من هنا واش يدير؟ يروح يشوف ان افوكا. ان افوكا تاع الجزائر هو اللي يتصل بوكيل الدولة، هو اللي يدير لك تصحيح تاع لي زاك ديتا سيفيل. واش كاين؟ موش اي افوكا ورواح قالك سي بون راني درت افوكا. لا، لازم الافوكا هذا يكون صاحبك. لازم افوكا اللي يشتيك ويحب يديبانيك مهما راك مخلصو بصح يعاونك ويجري معاك، هو يعرف القوانين وعلى بالو كيف يدير. ويعني في هذه الحاله هذه اللي ما عندوش باش يدير لافوكا واللي ما يعرفش كيفاش يدير باش يصلح الوضعيه تاعو، اخويا روح شوف صاحبك ولا شوف شاف ديتا سيرفيس ولا تشوف واحد اللي يخدم في البلديه ولا في دار الشرع يكون قريب ليك انت، ولا يكون صاحبك منا، هو اللي راح يرجل لك الامور هذو كل. سواء ترجلها على يد وكيل دولة، سواء ترجلها على يد البلدية، سواء ترجلها على يد الناس، على يد ان افوكا. والافوكا ثاني يكون انسان اللي راح يديبانيك صح موش افوكا يلوح صورت في جيبه ومن بعد ساعه كي تولي عنده يقول لك ساياني دفعتهم. انت ما تحتاج انسان باش يدفع لك الكواخت، انت تحتاج انسان اللي راح يرجل لك الكواخت. رانا متفاهمين في هذه. زايد كان ساعات اخرين عندهم دي جوجمون، لي جوجمون تاع لي تريبونو، ويحطوا في لو جوجمون هذاك باللي هذا الانسان هذا الى اكسيدي على ناسيوناليتي فرونسيز. بون تقول انت النقمه تاعي هذه سي بون درك ندزها لفرنسا ندير بها الجنسيه، يطيشوا لك الدوسيي تاعك ثاني كيف يقول لك فو نافي با برودوي لو جوجمون اوريجينال، النقمه تاعك غير كافيه. دونك اي واحد اللي راح يدير اون دوموند دو سي ان اف ولا اللي راح يدير اون اكسيون ديكلاراتوار لازم يجيب الجوجمون هذاك. وكي تجيب لو جوجمون لازم يكون فيه التاريخ ولازم يكون فيه رقم تاع الملف، موش تروح تسجلو في النقمه تاعك ويحط لك بار جوجمون دو تريبونال دو كذا كذا و ستوب، ما يكملكش الباقي تاع الكتيبه. ان جوجمون كي تحط في النقمه لازم يكون فيها كلش، le numéro du dossier, le jour où ce jugement a eu lieu, etc.
والاسم تاع الجوج اللي دار لك لو جوجمون هادو كل لازم يكونوا. دونك en tous les cas الناس هادو لازم يجيبوا لي جوجمون ويترجموهم ويزيدوهم مع القامي تاعهم، ولا كان ما يكونش فيها لا مونسيون دو جوجمون وحدها ماهيش كافيه. سي اون بروف بصح ماهيش كافيه، لازم يكون فيها نيميرو الدوسيي ولا دات دو سو جوجمون. هاد لي مونسيون هادو كل لازم يكونوا محطوطين في النقمه تاعك، سينو النقمه تاعك ما لا شتا النقمه تاعك مخدومه كيما اللي راهي محطوطه في الاخر في ليتا سيفيل ما يقبلوها لكش. كي تريكوبيريو لي كوبي دي جوجمون و لي كوبي تاع لي زاكت ديتا سيفيل وديروا عليها اون فيريفيكاسيون توتال وما تلقاو فيها حتى غلطات، باش هذيك الساعه تقدر تطعن، تقدر دير ريكور غراسيو تاعك، تقدر دير لاكسيون ديكلاراتوار. ولا كان رحت انت بعثولك ريفو ارتيكل 47 ومن بعد تولي تقول جو في بروندر ان افوكا، واش راح دير به لافوكا تاع فرنسا؟ لافوكا تاع فرنسا راح يجري لك على الارتيكل 47 وراح يقول لك دير هكا ودير هكا ودير هكا. لافوكا تاع فرنسا ما يكسر راسه ما والو، يقول لك وي مسيو وي با دو سوسي داكور جو برون فوتر افير ان مان فو فولي فير اون اكسيون ديكلاراتوار، ما كان حتى مشكل. 3000 يورو تقول له انت داكور، تعطي له 3000 يورو ومن بعد تقول له واش ندير، يقول لك ابعث لي نقامي تربح. يا نقامي اللي بعثتهم انت المره الاولى ما قبلوهمش. لافوكا هذا تاع فرنسا الهضره اللي نهضر فيها ما يقولها لكش، ما يقولكش ولدي روح جيب لا فوتوكوبي ودير هذيك، ما يعطيلكش المعلومات بلي كوم كوا لو بور دو لا ناسيوناليتي في باريس بواش يمشي، او يمشي بلي فوتوكوبي تاع لي زاكت تاعهم، ولي فوتوكوبي هادو منين يجيو من العداله. دونك كي يحط لا فوتوكوبي قدامه وتروح تبعث له انت انك ديتا سيفيل تاع البلديه ويلقاهم مش كيف يطيش لك الدوسيي تاعك باش ما تطيحش في البياج هذا. لازم انت ثاني كيف تخدم من قاميك بنفس الطريقه، تروح تطلب لي فوتوكوبي تاع لي زاك ديتا سيفيل، تطلب لي جوجمون، ولي جوجمون هادو كي تطلبهم كي يعطيوها لك على يد العداله، باسكو اوتوماتيكمون كي يكون ان جوجمون دونك لو دوبل دو جوجمون يكون موجود، لازم يعطيهولك. كي يقول لك ما لقيناهش مشكل، لازم تشوف مع بير خادم، كي تشوف مع بير خادم يقول لك ما عندناش، واش دير انت؟ يا اخي عندك النقمه هذيك حاطين فيها باللي ديت الجنسيه باسم جوجمون، هذيك ساعه واش دير اون دوموند تاع الاخرى كيف يسموها، دير اون دوموند دونجسترمون ا نونت مينيستير دو لانتيريور، تبعت لهم النقمه هذه قال لك الانسان هذا او دا الجنسيه في العام الفلاني وكلش، وهاي النقمه دوريجين سيرتيفي كونفورم جبدناها من الاخر من البلديه، ماذا بكم سجلوها لي. هما كي يجيو يديروا التسجيل اوتوماتيكمون راح يتصلوا بالعداله تاع الجزائر، العداله تاع الجزائر تبعت لهم الدوب، نهار يسجلوا الجوجمون تاعك في نونت تتهنى، ما عادش يقولوا لك جيب لنا الاوريجينال ودير هذيك ودير هذيك ودير هذيك. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل تاع الارتيكل 47 لازم يعاود كل شيء زيرو. كان اللي قادر يصفيها في سمانه، كان اللي يصفيها في 15 يوم، كان اللي يصفيها في عام، كان اللي يصفيها في عامين، لكن انتم الارتيكل 47 هذه تحسبوا فيها التعمار الفارغ. دونك قد ما لافيلياسيون تكون بعيده على بالي قد ما تكون صعيبه. اللي دار لا دوموند دو سي ان اف بالنسبه لمو ولا لباباه، هذاك دايما يقصوا عليه المشاكل، على خاطر ما يروح يدير تصحيح، راح يدير تصحيح تاعو هو تاع مواليه وتاع جدودو. فوالا هذه يعني بالنسبه لا بروميير جينيراسيون. كي تكون لا دوزيام جينيراسيون سي بلو كومبليكي، علاش؟ خاطر ما يطلبوا عليك لي ليفري دو فامي، يطلبوا عليك قداش من حاجه. دونك الانسان اللي قادر باش يصلح الامور هذو الكل ويدير لاكسيون ديكلاراتوار تاعو بربي ان شاء الله يدي السي ان اف. بصح كي يكونوا امورك ماهمش واضحين، لافوكا ما عنده ما يدير لك. غدوه كي لافوكات كي توقف في العداله
ماهيش راح تهضر وحدها، لافوكات تكتب، وكيل الدولة يكتب، لافوكات تجاوب، وكيل الدولة ثاني يجاوب، وكيل الدولة اوتوماتيكمون راح يقول لهم النقمة الفلانية فيها الغلطات، لاك دو مارياج هذا كي ني با فالابل، لو جوجمون ما عطاوهولناش، هاد ناقصة هادي، راح يدير لك سكون ابل ان رابور، تلقى فيها يجي واحد 20 ورقة. لافوكات باش تدافع عليك لازم ورقة. نهار تقابل لو جوج قال النقمة هذه اللي يحكي عليها وكيل الدولة ويقول باللي راهي غلطة، رانا صلحناها، تفضل السيد الرئيس. زيد لاك دو مارياج، زدنا صلحنا لاك دو مارياج، تفضل. لا مونسيون دو جوجمون، تفضل. ما جابولناش لا كوبي انتيغرال، انا درنا عليها تصحيح وبعثنا النوت ودرنا لونجسترمون، تفضل السيد الرئيس. لارتيكل 47 هذا ما فيهش اللعب، ماهيش حاجه تاع ايتا سيفيل نتوما تحسبوا فيها حاجه ساهله وكلش. على هذيك تلقاو الجماعه اللي مديرين لي دوموندون اون 2009 2010 2011 يعياو باش يتحصلوا على السي ان اف. علاش؟ باسكو ما قدروش باش يصلحوا لارتيكل 47 تاعهم. هاني عطيت لكم اليوم الطريقه كيف تصلح لارتيكل 47. اول حاجه il faut récupérer les photocopies de tous les registres. ريجيست تاعك اللي كاتبين فيه وين زدت انت، جيب فوتوكوبي تاعها، جيب فوتوكوبي تاع المدامه تاعك، جيب فوتوكوبي تاع ولادك، جيب تاع باباك، جيب تاع عمك، جيب تاع جدك، جيب تاع نناك، جيب لي جوجمون. لا كان جدك ولا باباك عنده ان جوجمون دادميسيون على كاليتي دو سيتويان فرونسي، يفو رامني سو دوكيومون. وكي تجيب انت لو جوجمون هذاك، جيبو ان جوجمون سيرتيفي يكون فيها الكاشي تاع وكيل الدوله ولا تاع الكريفي تاع التريبيونال. من بعد كي تجيبو، ولا كان بالفرنساويه تخليه كيما راه، ولا كان عندك ان جوجمون بالعربيه لازم تروح تترجمو. هادو كل تزيدهم، هادو كل حوايج فرنساوي واش راهي تطلب عليك. تقول لك انا ما تكسرش راسها، تقول لك ابعث لي هك خلاص. بس ماهيش راح تنعت لك الطريق كيفاش تصلح الامور تاعك. هادي سلا ريغارد با، هذا يقول لك سي افو دو تروفي لو موين دو ريغولاريزي فوت سيتوياسيون par rapport à l'état civil algérien, que ce soit au niveau des tribunaux ou que ce soit au niveau de la mairie. هذا هي دونك راني بغيت نوضح لكم النقاط هذو. دونك بدون تصحيح تاع الماده 47 ما كان لا دير افوكا. لا كان درت افوكا، دير افوكا تاع الجزائر كيما تفاهمنا، يكون صاحبك ويحب يعاونك صح يكون ان فغي افوكا، ماش من هذوك اللي يلقطوا في الصور من وما يخدم لك حتى حاجه. باش تلقى ان بون افوكا سي ديفيسيل اون الجيري، سي تري ديفيسيل. دونك النصيحه اللي نعطيها لك كي تحب دير افوكا لهنا في الجزائر، شوف واحد، شوفوا انت، ما تخليش صاحبك يجيب لك واحد يقول لك روح نعرف انا بون افوكا. نو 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 نو، سي با كوم سا كو سا سباس. شوف انت واحد اللي تثق فيه، يفوك سو سوا كالكان دو كونفيونس. خاطر ما هذا اللي راح يدبر لك لافوكا، غدوه لافوكا هذا كي ما يخدم لكش الخدمه تاعك ويكون فاشل، واش راح دير له؟ واش راح؟ ما تنساوش بلي هادو اللي يعطوا لكم في لي كونساي، هادو هما اللي غدوه كي تحصل هوب يولي يجبد روحو يقول لك انني دافع خير. دونك فكره كيما هذه ما تعولوا على حتى واحد. il faut que ce soit vous qui fassiez la rectification. لازم انت تتحرك، لازم انت تروح تقابل وكيل الدوله. اوكي يكون عندك ان افوكا صاحبك خير وخير، لافوكا يدعمك. واش كان لازم يكون صاحبك صح وإنسان اللي يعني اللي يشتيك وكلش من هنا ويحب فريمون يعني يوقف معاك صح. سي با اون كيستيون دارجون. خاطر ما كان دي زافوكا واش تعطي له، كان تعطي له حتى 100 مليون يلوحهم في جيبه ويخليك. يعني خاطر ما هذه هي العقليه تاع الوقت هذا. وقدر تاع في افوكا مام يكون لا فامي وكلش من هنا اللي يشتيك يعني ويحب لك الصلاح صح هذاك يجري معاك لاش ما عندكش. دونك هذه يعني الكلام اللي بغيت نهضروا. مالا باش نكمل لكم لا فيديو تاع اليوم. دونك qui de récupérer les copies des jugements et des actes d'état civil sous forme de photocopie
que vous pourrez vous assurer que les documents délivrés par la mairie algérienne sont conformes en tout point aux originaux, et ce ne sera qu'à partir de ce moment que vous pourrez introduire votre action déclaratoire et prendre un avocat. Sans la rectification de l'article 47, localement, prendre un avocat en France ne servira à rien. Si vous souhaitez confier cette affaire à un avocat algérien, ne prenez pas n'importe lequel. Il faut que ce soit un vrai avocat de confiance ou ami et de terrain. L'avocat اللي يتحرك مش يقعد في الكرسي ويدز بريه العداله يقول لك سي بون جي تيرميني مون ترافاي. لازم هو اللي يروح ويقف مع وكيل الدوله ويقف مع لا ميري ويقف مع لي جوستيي باش تقدر تطبق les décisions de justice. Donc, pour résumer le tout, article 47. Comment procéder à la rectification? Tous les actes d'état civil algériens et français doivent faire l'objet d'une vérification très poussée, sous peine de voir vos actions déclaratoires rejetées définitivement. Les actes d'état civil Algérie doivent correspondre point par point aux actes d'état civil qui ont été transcrits à Nantes ou bien aux ANOM. عندكم نقامي تاع لي زانوم وعندكم نقامي تاع نانت، لازم يكونوا كيما تاع الجزائر. كي تلقاو تاع الجزائر لي زوريجينو زي وتلقاو تاع نانت ولا تاع لي زانوم ناقصين، عندك حق باش دير تتصل بوكيل الدوله تاع المكان هذاك باش يطلب لا ريكتيفيكاسيون. لا ريكتيفيكاسيون تقدر ديرها، ماهيش حاجه صعيبه في الخارج. هذه هي دونك نظن يعني باللي اليوم ان شاء الله اخر مره نحكي على الارتيكل 47، وفي المستقبل راح نعاود نرجع لكم بارابور على الارتيكل 30-3، ونزيد نرجع لكم ثاني بارابور على لا لوا du 21 juillet 1962. يقول لك vous et vos parents dont vous prévalez de la nationalité française ont perdu la nationalité à l'indépendance de l'Algérie. علاش؟ ما يقولكش الديكري تاعك فو، ما يقولكش الجوجمون تاعك ما يكزيستيش. واش راح يقولك؟ يقولك الدوسيي تاعك ما فيه والو. لازم انت تفهم باللي ورقيك ما عندهم حتى قيمه، نو اوكين فالور. لا كان درت انت تلاقيت مع واحد وقال لك اني لقيت لك جوجمون وديكري، ديجا نزيد نعطي لكم كلمه الاخرى. هاد لي جوجمون هادو باش تجبدهم قانونيا، كي تجبدهم قانونيا راني درت عليها اون فيديو، حتى ولو كان تلقى لا تراس ويعطيولك ورقه، الورقه هذيك اني با فالابل باش دير بها لا دوموند، لازم تبعثها لنونت باش يعطيولك لوريجينال. موش راح يجبد لوريجينال ويبعثها لك، لا، يجبد لوريجينال يدير عليها اون فوتوكوبي ويحط فيها لو كاشي دو نونت، فيها الكاشي تاع البروكورور دو لا ريبوبليك دو نونت. كي يكون فيها لو كاشي دو بروكورور دو لا ريبوبليك دو نونت تبعثها لفرنسا مع الدوسيي، سي فالابل، سي بون، فوالا عندك لوريجينال تقدر دير بها اون دوموند دو سي ان اف. سينون كي تدومونديو للناس باش يديروا لكم تفتيش على لي ديكري، ساعات تلقى ساعات ما تلقاش. دونك لكن ما لقيتش خلاص انتهى التفتيش. لكن لقيت الانسان اللي يدير لك التفتيش يقول لك اني لقيت لك الديكري، كي يعطي لك الديكري هذاك لازم تشرط عليه، قال لك خويا معليش راك لقيت لي الديكري تاعي بس نحتاجك انت ما ديرليش بها لا دوموند سي ان اف، اكتب النوت باش يبعثوا لي لوريجينال. نهار يكتب للنوت ويبعثوا لك لوريجينال، هذيك ساعة تقدر تبايع له تقول له يعطيك الصحة خويا شحال حقك تفضل. بالطريقة هذه تنجح. واحد ما يقدر يزيد يبلعطك. لي فوتوكوبي تاع لي ديكري نو سون با فالابل. حال لو يكونوا فيها معلومات صحاح لازم تجيب لوريجينال. لوريجينال منين نجيبو؟ نجيبو من المينيستير دو لانتيريور ا نونت. متفاهمين؟ بون هذه زيادة خاطر ما اليوم لا فيديو هذه درناها على الارتيكل 47. دونك ما تنساوش هاد المعلومات هادو اللي راني مت فيهم بارطاجيوها في لي جروب
ماذا بكم روحوا لي جروب تاع لي زونسيان كومباتون، لي جروب دو ناسيوناليتي فرونسيز، لي جروب كامل، اي كاينه واحد 1000 جروب كل نهار يخرجوا 4 5 جدد في لي باج فيسبوك هادو، وقاعدين يمدوا في معلومات غالطين. هاد المعلومات هادو اللي راني نمد فيهم تاع لارتيك 47 هادو المعلومات تابعين وزارة العدالة تاع فرنسا وتابعين وزارة الخارجية تاع فرنسا، ماهمش معلومات جبتهم من راسي. متفاهمين اخاوتي؟ دونك كي تحبوا تعاونوا خاوتكم، خاطر باش لانفورماسيون لهنا في الجزائر راهي ناقصه بزاف، ماذا بكم يستفادوا بها الجزائر كامله والمروك كامل وتونس كامل، خاطر ما لارتيك 47 هذا تاع فرنسا او يخص بالعالم كامل تاع لافريك كامل، حتى هما يقيسهم لارتيك 47 خاطر ما كل بلاد وعندها قوانين تاعها تاع ليتا سيفيل تاعها. دونك جماعة تاع لو ماروك، تاع لا تونيزي، تاع الجيري، تاع لا ليبي، تاع مصر، تاع السنغال، تاع لي كومور، تاع مدغشقر، اللي يفهم العربية بيان سور يقدر يتبع لا فيديو هذه يلقى فيها المعلومات كاملة. وفي حالة وين كاين انسان اللي ما فهمش ويحب يتصل بيا بار ايميل باش نزيد نفهمو مليح في لارتيك 47 رانا موجودين، نعطيو لكم الطريقة اللي تنجحوا فيها قبل ما تروحوا ديروا افوكا في فرنسا، قبل ما تقدم الملف تاعك للعدالة تاع فرنسا. رانا متفاهمين؟ ما تنساوش مالا ديروا لي لو بارتاج، هذه هي الحاجة اللي تهم. هاد لارتيك 47 هذا آخر مرة اون بون فوا بور توت، ناس اللي ماهمش فاهمين واش لارتيك 47 عاونونا باش ماذا بيا لازم كامل الجزائر وكامل المروك وكامل تونس لازم يكونوا يفهموا واش لارتيك 47. بارطاجيوها في لي ريزو تاعكم اي ميرسي يعني بور لو بارطاج. زايد على هادي ما تنساوش بلي كاين بزاف لي جروب بريفي هادو اللي يدعاو تاع لا ناسيوناليتي. ان جروب بريفي سي كوا؟ علاش بريفي؟ انا لاباج، حنا لي باج اللي رانا مديرينها لهم اللي مديرينها لهم ما درنا لهمش بريفي، إني با داكسي ريستران، حنا درناها اكسي بوبليك للناس كل. سي سا لا ديموكراسي. كيفاش انت تروح دير لي ان جروب بريفي زعما عندك معلومات تحب المعلومات هادو يعني محسوب تمد فيهم غير لصاحبك؟ الانسان اللي يمشي بالطريقه هذه اللي ما يحبش يمد المعلومات ويدرق روحه من ورا الجروب بريفي، تروح انت غدوه تحب تعطي لهم معلومه صحيحه ما يخليكش، يقول لك حتى نقبلوا لاديزيون تاعك، تروح انت دير لهم هذيك ما لا بوبليكاسيون تاعك ما تخرجش عندهم. علاش؟ خاطر ماش راك ديرونجي فيهم، هما قاعدين يمشيو الناس يغلطوا فيهم بالكذوبات، ما يفريو المشاكل، ما على بالهم كيف يفريوها، ما على بالهم واش لارتيك 47، ما على بالهم واش لارتيك 30-3. حنا خدمتنا رانا حافظين لارتيك 47، on sait ce que c'est, on sait ce que c'est que l'article 30-3، والارتيكل هذو كي يطبق كل واحد عنده طريقه كيفاش يسلك روحه. دونك اللي موش فاهم هاد الامور هادو يقدر يتصل بنا بار ايميل schengenconsultation.com نعطيو له الجواب، ولا كان الدوسيي تاعو فيها حل باش يقدر يطلب الجنسيه تاعو نعطيو له الطريق، نوجهوه نوريونتيوه، وان شاء الله يكون فيها خير. والسلام عليكم.